السلام عليكم بنات الخير، كي دايرين؟ الله يفرحكم يا ربي. سمحوا لي راني حالتي اليوم، ولكن الحمد لله. الله يحفظكم ليا. هنا المحل ديال الاخ ديالي، كيف ما شفتوا راني وصلت على خير وبخير من فرنسا، جيت الحمد لله بخير وعلى خير. هذا المحل ديال الاخ ديالي، الفوق غتلقاو واحد المفاجاة دابا زوينه، مفاجاة غزاله. السلعة اللي جبت راه نديرها الفوق ان شاء الله. السلعة اللي تكوموندات وجات من الامارات راه كاينه الفوق. ولكن قبل ما نبدا بغيت منكم حاجة وحده، الله يحفظكم ليا، بغيتكم دعواتكم على الاب ديالي بالشفاء ان شاء الله. الله يحفظكم والله يخلي لكم الوالدين ديالكم في هذا النهار. انا ما تتحبطني حتى شي حاجة في الدنيا، كل شيء تيجيني، الابتلاء تيجيني ربي اللي عاطي الحمد لله. شي حاجة قاصحة في الدنيا تنتقاتل معاها. الطلاق وجاني ساهل وكل شيء هو ماشي ساهل، ولكن الحمد لله تنتأضبط معاه وتنقولوا كلمة الحمد وربي تيسرها من عنده. ولكن الوالدين صافي تنتحبط. ما عرفتي ما نعستش. انا عيطت ليه وانا فرحانه، انا راه وصلت، با كي داير نتايا، شنو دوزتي المناسك على خير؟ لقيتو تيبكي، صافي قلبي وصل ليا الاخر. دعيوا ليا مع با الله يحفظكم، راني تنحسبكم بحال خوتي وبحال حبابي وبحال مواتي. دعيوا ليا مع با بالشفاء يا ربي تشافيك، الله يحفظك والله يشافيه يا ربي. ما عرفتي بكى عليا هاد الصباح، تدمرت وحق الله. صافي حسيت براسي وجهي تبدل ليا. انا تنتبدل على حاجة جوج حوايج، على الوالدين وعلى ولدي، الله يخليهم ليا والله يحفظ لكم والديكم يا ربي. اسمحوا لي انا غادي نقلب الكاميرا وعندي لكم واحد الطليعة ان شاء الله. السلعة جبتها زوينة وغزاله، وقسما بالله العظيم با كون ما كانتش راس مالي كله حاطه في هاد السلعة كنت شديت الطيارة ومشيت عندك، ولكن الغالب الله انا راه تنتقاتل بوحدي. يا الله يحفظكم، الله يحفظكم والله يخلي لكم والديكم ووليداتكم والهلا يبتليكم بشي مرض يا رب العالمين. هو مسكين ما عرفتي مشى لتما قال لي صافي تلوات لي رجلي يا بنتي، راني ما قادش، راني في l'hôtel وتيبكي. انا ديك البكا ديالو ما تقبلتوش. الهلا يبكي لكم والديكم وانتم على قيد الحياة، الهلا يبكيكم والله يحفظكم يا ربي. هذا المحل ديال الاخ ديالي، الفن ديال الفن ديال الفن ديال الديكور. ولكن اليوم ما جيتش نوريكم ديكورات ال classe وما جيتش نوريكم هذا الشيء الفن وهاد les tableaux هادو الواعرين ديال لاله سعيدة مجدوب. جيت نوريكم هنا الفوق ان شاء الله، الفوق ان شاء الله شنو كاين. شوفوا ليا افتتاح ديال محل جديد ان شاء الله غادي يكون ان شاء الله في هاد اليومين ان شاء الله محل جديد ديال منى التاويل. شوفوا ليا الفوق تبارك الله، وشوفوا ليا السلاعي اللي جبت، الفن ديال السلاعي. ها هي هذه الامارات، ها هي شيلان ديال الامارات، هما السلاعي فنين. شوفوا ليا تبارك الله، حنايا تنستفوا تنقادو ان شاء الله، الله يسخر لينا يا رب العالمين. انا غادي نوريكم حتى القندورات اللي وصلوا غادي نلبسهم. الكسيوات ها هما اللي شفتو معايا، ياكو شفتوهم معايا في فرنسا، ها هما جبتهم لكم. ها هما كساوي ديال فرنسا، ها هما جبتهم البنات، ها هما الكسيوات ديال فرنسا، ها هما الكسيوات ديال la soie و coton، الفن ديال الفن، ها هما تجابوا الفن تبارك الله. ها هما الكساوي اللي انا وياكم شفناهم، ها هما. شوفوا ليا تبارك الله، شوفوا ليا، شوفوا الشيلان، احنا يترتبوا فيهم الشيلان اللي فنين ما شاء الله، ها هما زويونين. شوفوا تبارك الله، مرحبا بكم، جيبوا جليلباتكم واجيو اختاروا معايا، مرحبا. ها هو الفوق ديال المحل، ها انتم الفوق ديال المحل ديالي ديال الديكور ديال الاخ ديالي، درت هنايا كله، ها هما كله شيلان حنايا ترتبوا. شوفوا هادو مبره وشي حاجة زوينة، ها هما بالمبره والفن تبارك الله. شوفوا التليجه، الالوان ديال التليجه ها هما فنين. شوفوا لي التليجه، شوفوا الالوان ديال التليجه، شوفوا الالوان ديال التليجه تبارك الله. هنايا ها هما الشيلان ديال الحضور، ها هما كلهم درتهم لكم هنايا. هنا التليجه ها هي الفن تبارك الله. هنايا ها هما الكاشخه و130 درهم وقطن، قطن فنين 130 درهم، 130 درهم وقطن تيحمقوا. وها هما 130 درهم coton، هادو 100 درهم البنات، ها هما والدونتيل وشي حاجة classe وقطن، قطن وكاشخه ان شاء الله. هنا كله هما باقيين عاد تنقاد الجعيبات وتنصايبوا ان شاء الله كلشي، الله يسخر يا رب العالمين. راه ما عرفتي على شيلان، الفن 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 ديال الشيلان ان شاء الله، داكشي classe ان شاء الله. اجي جيبي جليليبتك واجي عند منى التاويل، وها هي على رقبتي الى كلشي. ها هما باقيين، هادي هاي. هاد تنجبدو، ها هما كلشي ديال الامارات، ها هما كلشي ديال الامارات، كلشي الفن ان شاء الله وديال الامارات. هنايا الصايات اللي جبت لكم من فرنسا، شوفوا لي الصايات اللي جبت لكم من فرنسا، ها هما الصايات فنين، ها هما شحال غنحسبهم لكم. يلا ها هو ثمن مخير ان شاء الله، ها هما ثمن غزال. اجيو قبل ما يساليو، اجيو ان شاء الله قبل ما يساليو. 220 درهم فنين، وكاينين ديال 200 درهم. ها هما غزالين الصايات ديال فرنسا، ها هما اللي جبت ال noir، ال vert، ال beige، هاد la couleur هادي. البونطالون حتى هو اللي بحال هكذا تيجي زويون، ها هما دوك les pantalons بحال هكذا تيجيو واعرين بزاف. هادو راه classe هادو، وحق الله العظيم الا شاريهم انا ب 17 دولار قسما بالله. هادو ها هما الفن، ها هما شوف هادو فنين. شوفوا لي الصايات، الصايات la classe ديال la classe. ها نتوما les jupes plissées وشي حاجة واعرة اللي تيتباعوا ب 300 400، ها هما دايرهم لكم انا ب 220، 220 درهم، 220 درهم. ها هما الفن ديال الفن. يلاه وصلوني الكساوي تما، راه يلاه وصلوا عاد تنحلهم. وشوفوا لي هنايا الشيلان ديال ها هما ديال الامارات. شوفوا هادو واعرين، ها ها هي الكراطن، ها شوفوا الشيلانت الامارات، شوفوا الشيلانت الامارات، شوفوا تبارك الله، ها هي الشيلانت الامارات. شوفوا فنين، شوفوا هذا تليجه، شوفوا كيف داير، شوفوا كيف داير. هيا راه كل paquet عندي منه غير شويه، هيا غير هاد شوية وصافي. شوفوا تبارك الله تليجه شحال واعر. شوفوا هانتوما ال orange، شوفوا البيج هذا شحال تيحمق، شوفوا ال noir، شوفوا ليا هذا، شوفوا هذا. هانتوما فنين، كلشي امارات، كلشي امارات. البوديات ديال تركيا ها هما واصليننا، ها هما البوديات ديال تركيا. ديال المغرب 50 درهم اليوم، 50 درهم promotion على وديت الزيارة ديالكم، مرحبا بكم. 50 درهم الكاشخه، النص ديالها رديتو عيب 200 درهم ان شاء الله، النص ديالها 200 درهم. ديال الحضور الغاليين هما اللي ب 250، دايرة لكم حتى الكاشخه ديال 130 درهم، راه اثمنه ما كاينينش. القطن البنات، القطن عندي كرتونة ديال القطن، كرتونة ما عرفت فينا هي، واحد الكرتونه ديال القطن عاد طلعناها دابا. شوف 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 شوفوا شوفوا، وها هي معايا توش بلدي، تبارك الله على توش بلدي ما شاء الله عليك. شوفوا الشال كي جاك يا لاله، جاك الشال واعر غزالين. اول وحده شريت من عندي الشال، يلا تنحلو، قالت لي انا الاولى. شوفوا لي هادشي ديال تركيا، هادو كلهم ديال تركيا. بشحال هادو؟ ها هما 100 درهم، 100 درهم فنين. ها هما ديال تركيا 100 درهم، ها هما ديال تركيا 100 درهم. اللي جبت من باغي، ها هو هادشي كله جبتو من باغي. هادو ها هما ديال شانيل، ها هما على رقبتي الا ديال، ها هما مكتوبة فيهم، هاهي قراوها البنات، ها هي باغي، ها هما ديال شانيل. ها هما الالوان، الالوان بشحال تنشريهم انا على رقبتي يا البنات. الا داك العام شريتهم 220 درهم. اشنو عندي لكم دابا اللي جا في هذه السيمانة هذه الاولى ديال الافتتاح 220 درهم على رقبتي وانا صايمه، الا تنشريهم 220 درهم نفس الثمن غندير لكم في هذه السيمانة الاولى، على هذه السيمانة الاولى 220 درهم. يلا جاية منهم كرتونة فنه ان شاء الله. وهادو ها هما 100 درهم، ها هما اللي جا غنخليهم ليه ب 90 درهم. مرحبا بكم. هادو انا تنشريهم انا البنات، انا تنشريهم هادو ديال القطن، انا تنشريهم 150 درهم جمله، 150 درهم جمله. ها نتوما هادو قسما بالله العلي العظيم وانا صايمه الى هادو تنشريهم انا 150 درهم جمله. هادو انا غنخليهم لكم اليوم 160 درهم، 10 دراهم تربح. يلا اجيو مرحبا بكم. ها نتوما تبارك الله كاين le choix كاين. ها نتوما هادو ها هما شوفوا شحال فنين، ها هي 150 درهم جمله. ها هي اليوم غادي نخلي لكم هاد الكرتونه اللي بقات ليا ب 160 درهم. هذه كرتونة مخلطه عامره، ها هي 160 درهم. هادو على رقبتي 150 درهم جمله، 160 غير حيت انا دايرة الافتتاح، اما انا ما غنضربش السوق وماشي بنت هكا اللي غنتفلى على الناس سميتو. انا من بعد غنرجعهم ب 170 درهم، 180 درهم، دابا 160 درهم. الالوان انا تنجبد بهذه الطريقة غير باش ان شاء الله يا ربي نستفوا ونقادو كل شيء ان شاء الله. هاي شوفوا كرتونة، كرتونة تبارك الله. هاي شوفوا تبارك الله، هاي كرتونة، هاي على كمالها، هاي ديال تركيا. الله يسهل لينا. السلعة ديال فرنسا ها هي كاملة هذه. ها هي على رقبتي، لا من جينا حطيناهم راه 17 دولار، 17 الاورو باش شريت الكساوي. ها هي اليوم، ها انتم دايرة لكم 220 درهم هادو. والكسيوات ها انا غادي نقادهم لكم، غندير لكم ثمن زوين، خاصني غير نعلقهم. الله يسهل. تبارك الله على توش بلدي، وما شاء الله واش هاد الشيء الفن تبارك الله. انا بعدا شوفوني شنو لابسه. هاي جليليبه بسميتو بالسنيسله ديال العمرة. هادو جبتيهم ديال العمره، ها هما. شوفوا البنات، هادو العمرة بشحال رجعتيهم دابا؟ الافتتاح السيمانة الاولى 150 درهم. 180. جلالة العمرة للصلاة، تمشي بها للمسجد، تخرجي بها عادي جدا، خرجي بها. ها هي بالسلسلة وفنه. بشحال؟ 150، 150 درهم، 150 درهم. ها هي انا لابسه هاد اللون 150، ها le noir 150 درهم. الثوب غزال، ها شوفوا البنات، ها توب مطلوق زوين بالسنيسله فنين، ها هو توب مطلوق. شوفوا انا دايرة هاد الشال هذا تليجه، ربي لما شوفوا لي ربي كيجاوك الشيلان الفن، عطيناهم قيمة في هاد البليصه هنايا ان شاء الله. ها هما فنين. شوفوا عاد تنقادو تما، خويا تيدير ليا ال design، ها هو عاد غيحل هذيك ويقاد ليا تما. راه حنا من الصباح، والله يحفظكم وراسي مرفوع، دعيو ليا مع با مسكين. شوفوا لي ها 150 درهم. ها هي. هادو اللي بالشال. هادو ديال الشال ديال الصالات، هادو بشحال؟ هادو 180، دابا هاد السيمانة الاولى 160 درهم. 160 درهم. يلا الافتتاح، ولكن انا حمقاتني ال pistache، سالات معايا ال pistache غزاله. حلي حلي لينا ال pistache تتسطي. شوفوا الشال حتى هو فيه ديك اللعيبة هكا، والثوب زوين، الثوب زوين، 160 درهم. ها نتوما توش بلدي، ها هي دايزه النمرة ديالها، اتصلوا البنات، راه دايزه. هي توش بلدي، ها النمرة دايزه البنات. هذا وها الشال ديالو. الشال فيه نفس الدونتيل اللي اييه. في الكميله. ها نتوما البنات، هاي هاد الشي، ها هما هاد ال gris. كاين البيج. كاين البيج. او شوفوا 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 هذا، شوفوا هذا الكامل، شوفوا ال gris تيحمق، وال pistache انا حسطاني، ال vert eau زوين بزاف. وهادو ديال السلسلة اللي مهمتها غاده ما تهزيهاش في مهمتك، راه ب les poches. هانتوما البنات هاهم شوفوا ب les poches بحال هكا وفنين. والله يسخر لكل واحد. ويلا هو معايا البنات، يلا هو معايا ان شاء الله نمشيو تشوفوا واحد القناضر جبتهم لكم فانين دايزهم الكلام. شوفوا هنايا عبد الواحد غتمشي معايا تلصق ليا الطبلة ان شاء الله، هو يمشي معايا دابا يلصق ليا دا واحد بديل الزجاج تيبيعوا عبد الواحد. راه عبد الواحد ها هي بليصه تبارك الله معانا، راه هي تما داير هادو les nappes، داير داك les housses، داير هادوك البنات اللي ديال 10 درهم، 15 درهم، 20 درهم. واش هادشي اختي زوين؟ واش هادشي زوين؟ شوفوا شنو جبت ليها معايا. شوفوا هادي شحال فنه، شوفوا هادي كي جاك اختي. الاختيارات واعرين واعرين. هانتوما البنات شوفوا هادي، شوفوا هادي تبارك الله، الله يرزقها يا ربي، الله يسهل عليها. شوف شو ها هي اللي خديت انا البنات، هذه في ال marron. بلاستيك وبالخدادي. بلاستيك وبالخديديات فنين. هاد les housses اللي معروفين دياولها، هادو دياولها معروفين. هاد الخدادي ديال les hôtels واعرين. بشحال؟ جوج؟ جوج ب 60 درهم. جوج ب 60 درهم، جوج ب 60 درهم ان شاء الله. وان شاء الله تقال. ها هما دخلوا حتى هما. المهم ها هي تنقادو، يلاه غادي يجيب ليها هشام سميتو وتقاد ان شاء الله. حمقاتني هذه البنات. بشحال هذه؟ هادي 250. فنه فنه بالوسيد. هادو 150، هادو 250. بالوسيد. لا. هادي؟ لا، هادي بلاش. واعرة واعره. هادو اللي غليظه. بالوسيد. هادو بلاستيك. بشحال هادو؟ هادو 150. 150 درهم. ها هما بالوسيد وبلاستيك ان شاء الله، بالوسيد ولاستيك. هادوك les tapis. هادو anti-allergie. 2 متر على mètre et demi. بشحال دايرين؟ 200 درهم. فنين، 200 درهم البنات، 200 درهم، فيهم 2 مترو على 2 متر ونص. هو زوين هذا. ها هو، شوفوا هذاك اللوين شحال غزال، وديروا معاه les housses. هي راه قادات ودارت معاهم بحال هكا les housses، تيجيو فنين هكا ناضيين. انتم هادو ال couettes هادو. شوف، الله يسهل. هاد الكبار بشحال دايرين؟ هادو 250 تاعنا. 250. بالخدادي. والكبار بالخدادي. بالخدادي. انتم انا حمقوني هادو البنات، 150 درهم بالوسيدات، واعرين هاد اللوينات هادو. شوفوا هاد، شوف شحال هادو؟ هادو 250. 250. شوفوا شحال فنه، شوفوا اللوين. جوج خدادي. اللوين غزال هذا، اللوين وزويون. anti-allergie تاعنا. anti-allergie. الله يحفظك، الله يسخر لك اتوش بلدي قادي باش نصوروا ان شاء الله في الافتتاح. الله يجيب التيسير. ومرحبا بكم البنات، البوديات كلشي هنا، السلعة ديال فرنسا ها هي وصلات. ما قدرتش انني نلبس، عندي واحد الفيديو ديال القنيضره انا غنصوروا لكم، نحطوا لكم دابا. ويا ربي الهلي يضركم في والديكم، الهلي يضركم في وليداتكم، والله يحفظكم ليا بنات الخير. البنات ما عرفتي جيت نيشان باش نوريكم القنيضرات اللي فنين اللي بغيتكم تشوفوهم. شوفوا تبارك الله، شوفوا لي معايا، شوفوا القناطر. هذه simple noir، هبطي لينا الشوفه مزيان، simple noir غزاله. وشوفوا لي هنايا، وريهم هذاك الشكيل اللي في هكذا. ها انتم شوفوا الشكيل، ما شاء الله جا راقي وغزال. هذيك الطريزه اللي فيها جات فنه اللي في الظهير. وها انتم البنات بالنسبة للبوديات، البوديات راه شي حاجة اللي روعه وتيبانوا زوينين مع جلابه بحال هكذا تتجي زوينه، مع قندوره تيجي زويون وانيق، مع كسيوه تيجي انيق اكثر هي للمحجبات، شي حاجة اللي فنه. وبالنسبة للقندوره راه شفتوا ليا ال style ديالها، ها هو ال style ديالها غزال من الظهير، وشي حاجة اللي روعه وفنه بطبيعة الحال تعجبكم. وها نتوما داك ال col بحال هكذا cheminée كله، داك ال col officier بحال هكذا كله هذا الشكل هذا. بالنسبة للشال، هادو قنيضرات ديال 280 درهم بحال الاولين اللي وريت لكم في فرنسا. وبالنسبة لهذا الشال انا غادي نقلبو دابا وتشوفوه ليا. شوفوا الشال من تقلب كيف جا، شوفوا تبارك الله. هذا راه كله هانتوما كله فصوص خلاوها، ها هما كيف ما تيقولوا هذاك العقيق اللي داير بحال هكا بهذاك الفصوص، وهنايا موبره وهذاك داك الثوب اللي بحال الحرير هو موسلين واعر هانتوما، وكله des strass. شوفوا كيف تيجي classe وغزال ما شاء الله فن. يمكن لكم ديروه على هاد الجهة هادي وتلبسوه مع جليليبه فنه وشي حاجة روام وتتجي غزاله، ولا يمكن لكم كيف ما درت انا قلبته، خبيت هادو بحال هكذا وجا simple وقلبته من هنايا البنات. ها هي تتقلبي غير هاد la partie هادي هكذا وراه تيجي زوين. راه انا قلبته درت الظهر ديالو على الجهة الاخرى تيجي غزال. وشوفوا لي، شوفوا لي القندوره، قندوره دايزها الكلام، قنيضيره فنه طول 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 مرة اختي. هانتوما طويلة، الناس اللي تيسولوا على طول ها هي طويلة فنه. وها هي داك سميتها اللي في الظهر، ها هي الرسمة اللي في الظهر. شوفوا الرسيمه اللي في الظهر، ها هي تتجي غزاله. الله يسخر فيها يا ربي، والله يسخر يا رب العالمين. ما عرفتي تنتقاتلوا على القمه ديال الحلال، حيت هذا هو خدمتنا، ما تنعياوش. كاين شي بنات ما تتساليش ما تتعياش، راه هادشي اللي نتوما شادين البيرويات وجالسين، وحنايا تنشدو دوك الطيارة وتنمشيو نتقداو وتنجيبو لكم سلعه. والله يجعل طعامنا كامل حلال. الله يحفظكم بنات الخير الخير. شوفوا معايا، شوفوا لي بالنسبة لهاد القندوره هذه، ها نتوما شوفوا لي هاد القنيطيره فنه، ال col ديالها داير بحال هكذا، الشيلان 150 درهم coton، و la matière ديالهم هي راه باينة من الشوفه، باينة قطن بارد. هادو فنين دايرين بحال هكا. البوديات ديال الشبكة راه كاينين هما و les pantalons ديالهم. وريهم مروه اختي البونطالون. شوفوا ها هما السريولات ديالهم، ها هو السريويل بحال هكذا ديال الشبيكه تيجي رائع مع الجلابه. وبالنسبة لهاد القندوره هذه، شوفوا ثوبها موسع وغزاله، تتمشي taille standard. وشوفوا لي ها هي الظهير، وكاين فيها الواسع، كاين اللي وسع اكثر من هكا. شوفوا هذه الظهير، شوفوا الشكيل ديالو، وريتيهم مره، شوفوا الشكيل ديالو غزال بزاف. الله يسخر يا رب العالمين والله يفرحكم. للطلب التليفون راه دايز. مرحبا بنات الخير والله يحفظكم ليا. بنات شوفوا معايا هادي، شوفوا ليا داك ال col بحال هكذا تيجي رائع. وهانتوما الشيلان ديال الكاشخه، هادو ماشي الكاشخه، هذا الشريف، هذا راه غلا من الكاشخه، غلا من الكاشخه. الشريف، الشريف شي حاجة راقية وفنه. الكاشخه حتى هي واعرة، ولكن الشريف واعر. الشيخه اغلى بياسات هما ديال الشيخه، اغلى حاجة هي الشريف. والله يسخر لكل واحد. شوفوا لي جات فنه، شوفوا لي ال body وشوفوا لي هاد الشكيل هذا، هانتوما بحال هكذا في الكليسه تيجي ما شاء الله منيضرو غزال وشي حاجة اللي زويونه. وشوفوا لي في الظهير ديالهم، هانتوما ها هي ديك سميتو الرشيمه، شتي كي تجي رشيمه غزاله وفنه. الله يسخر يا رب العالمين والله يحفظكم. الطول ديالها راه طويلة، ها هي طويلة بزاف بحال هكذا. والرشيمه ها هي البنات، هانتوما شوفوا لي الرشيمه، ها هي ما شاء الله فنه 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 فنه. الله يحفظكم. للطلب التليفون دايز. مرحبا بنات الخير. لون احسن لون، شوفوا لي الفن، شوفوا تبارك الله على لوين ما شاء الله. شوفوا لي على شكل كيف داير الفن. ما شاء الله غزالين وزويونين. شوفوا لي تبارك الله، شوفوا هذا ال style هذا اللي كيف داير، وشوفوا لي بحال هكذا. ولكن شكون اللي زينها مروه؟ الشال. واو، الشال ديال شانيل اللي فن بزاف. وال body، ال body البنات، ال body 100 درهم، الشبيكه الرقيقه، داك اللي غليظ ديال المغرب، هذا ديال تركيا، ديال المغرب راه غير ب 70 درهم رديناه. الله يسخر يا رب العالمين. واللي خدا جوج نخليهم ليه ب 60 درهم ان شاء الله. المشكلة ديال هذا قطن ما تيحككش. انا عندي ديك المشكل ديال l'allergie في الرجيلات، ديك الشبيكه اللي في الرجل تتحكني تدير ليا نقيطات. هذا راه والو، هذا على ضمانتي. انتم انا راه l'allergie فيا كثيرة ديال الحساسيه، هو ما تيتكك ما حتى حاجه، وتيجي بحال شي حاجة فنه تتزين الجلابه، تتزين بحال هكذا la robe، تتزين الكسيوه، تيجيو ما شاء الله فنين. شوفوا القندوره، قندوره غزاله 280 درهم. الله يسخر يا ربي. la livraison حتى لباب الدار ان شاء الله. بشحال الثمن معمر la livraison تيحسب لكم؟ اغلب ابعد مدينة ب 40 درهم. 40 درهم ابعد بلاصه، اكادير والبلايص البعادين ووجده وداكشي 40 درهم. الناس وجده الفنين تنبغيكم وحق الله. ناس اكادير يا ربي كتب ان شاء الله ونجي عندكم. الله يسخر المغرب كامل، البنات المغرب كامل، الله يعاوننا على قيمتنا والله يكون معنا. راه ماشي سهلة غادي نجي من المطار ونجي نيشان والمكازا، ومن المكازا نجي للدار ونرجع المكازا، ماشي سهله. ولكن كل واحد وداير هدف في بالو، هو باش عايش، هو باش تينوض، هو باش الله يعطينا على قدر نيتنا، والله يسخر لكل واحد عنده شي حاجة ديال الحلال باغي يوصل ليها، الله يسخر ليه. دعواتكم مع الاب، الله يحفظكم، الله يحفظ لكم وليداتكم. البنات الشيلان ديال شانيل عندكم تنساوهم، راه جبتهم لكم، ها هما ديال باغي، شي حاجة اللي فنه. انا هذا راه عندي في الدار، في ما تجي شي حاجة باش نجبدو، ولكن راه غزالين، راه جبت منهم quantité، تيبانوا راقيين فنين، شي حاجة اللي دايزها الكلام. وشوفوا لي، شوفوا لي داك style ديال شانيل، ها هما هادو باغي، ها هي مكتوبة هنايا، هي باغي ديال باغي، شي حاجة اللي classe وفنه. ولكن شوفوا لي القنيطرات، ندير بحال هكذا الشال وركزي لينا على القندوره. شوفوا القنيطرات، القنيطرات الفن الفن الفن، ما شاء الله على قنيطره، ما شاء الله على قندوره فنه. الظهر ديالها simple، ياك مروه؟ الظهر كله simple، ولكن هنا الفن تبارك الله، هنا الفن. عاودي لينا شي هبيطه هكذا، شوفوا تبارك الله فنين ما شاء الله فنين. وشوفوا لي، شوفوا لي بحال هكذا بالجنيب ديالها، شوفوا كيف جات. شوفوا تبارك الله دوك اليديات بحال هكذا مسدودين بحال هكذا من هنايا بلاستيك، وفيهم هذا الرشيمه هذه، ها هي رشيمه بحال هكذا ولاستيك، وتيجيو راقيين وفنين. وشوفوا لي على الرشيمه ما شاء الله تتجي راقية غزاله، وشي حاجة اللي فنه تعجبكم البنات. ما عرفتي هذه انا عجبتني بزاف، بحال هكا في الدار، بحال هكذا في تعرضي بها وتتجي زويونه. هي شكيلها اللي ما شاء الله غزال، الله يسخر. 280 درهم اللي طالب هاد التليفون دايز. مرحبا. هي ملكه جات دابا تتقول لي هشام ربي كي جاك. والله الا جا زوين تبارك الله عليك هشام. الله يسخر يا رب العالمين، الله يسخر. قالت لي ملكه كون درنا هنا العبايات، العبايات كاينين في المحل اللي حدانا سميتو ملوك الموضه، ملوك الموضة تبارك الله دايرين عبايات الخليج، حنا عبايتنا ديال تركيا واعرين، ربي وصلوا داكشي الاخر تبارك الله. غدا ان شاء الله غيكون الفيديو ديال العبايات ديال الحضور ان شاء الله يا ربي، الله يسخر يا رب العالمين. واللي بغى شي راه متواجدين جميع الالوان، اللي بغى شي حاجة يتواصل معنا ان شاء الله يا ربي. كنليفريو لجميع المدن، اللي بغى شي حاجة. مليكة تيقولوا لي ما تتجاوبوش في التليفون. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ما كنبقاش شاده التليفون ليل ونهار. الله يسخر يا ربي. اللي جاوب يتواصل معايا انا في المرتي. راه تتجاوب في التليفون، راه التليفون اللي دايز 60 27 16 05، والتليفون اللي دايز ديال المحل. ولكن دابا راه حاليا انا في المحل. صافي. عيطوا ليا فيه. التليفون ديال المحل راه دايز، هو اللي تديه معاك لدارك. الله يرحم لكم الوالدين باش ما نتخربقوش. التليفون المحل راه دايز، راه هو اللي تتجاوب فيه. القناضر اللي شفتو دابا موجودين، القناضر اللي صورت دابا موجودين. الله يسهل يا ربي. اللي مناسبين مع العبايات باش نليفريهم معاك. عندك واحد livraison دابا ياك؟ يلا الله يسخر عندها تبارك الله. الله يسهل عليك مليكه، الله يرحم الوالدين. وان شاء الله يا ربي مليكة اول محل اخر غيتحل ان شاء الله ويديروا فيه داكشي كله. الله يسخر يا رب العالمين.